بسمة الوطن. تفضل. مرحبا مدير. اهلا مدير. نحن مش قادرين بقى نواجه مشاكل الحياة وضغط المعيشة، بدنا زودة. زودة؟ اللي عم تعطينا اياهم ما عم يعملوا لنا شيء، ما فينا نستمر هيك، بدنا زودة. ما انتم بتعرفوا ظروفي، جايين تطالبوني بزودة؟ وكيف بدك ايانا ننتج ونشتغل ونحن اساسا يأسانين وما قلنا نفس على الشغل اصلا؟ طيب ما زيد لنا شوي. عن جد مدير، يعني اذا بتزيد لكل واحد منا شوي منبدع. الهم عيشنا باحباط، يعني زودة صغيرة منك ما بتضرك وبتفرفشنا. طيب رح زيد لكم شوي. وانت كمان مدير زيد الك شوي تنبسط. okay. انت قديش كنت تاخدي؟ 5 سنتي، كلنا كنا ناخد 5 سنتي. طيب رح اعملكم الزيح 7 سنتي، منيح؟ اوه ايوه ايوه مدير، ايوه مدير. ايه والله والله الحياة حلوة، في احلى من الشغل؟ شغل متعة لذة. نتغدى قبل؟ أنا ما بدي آكل، بدي آكل الشغل أكل. ياي شو عندي موظفين؟ 40 موظف؟ قوية بقى. لشو كلهم؟ ها؟